ذات السامية على منطقة ريف حماة الشمالية. حاجة إصابة متأخرة. طبعا هذه إصابة. أخي نحن في ريف حماة الشمالي وفي منطقة اللطامنة. بلشت تصير معي أعراض نفس الأعراض اللي.